عامر احمد محمود. لو سمعت اسمك اكتبه في كومنت، انت كسبت هديه من وزير الشياكه في يوم راس السنه. خاتم ب 25 جنيه، اي خاتم عليه اسمك ب 25 جنيه. كل الاسامي موجوده، اكتر من 50 خاتم كل مقاساته. خاتم ب 25 جنيه في عرض راس السنه. كل ده ب 25 جنيه، كل مقاساته كل الوانه. الفص ده طبيعي مش بلاستيك. كل ده ب 30 جنيه بكل مقاساته بكل اشكاله ب 30 جنيه. كل الكلاسيك ده ب 30 جنيه. اسود احمر ازرق فيروزي ابيض، كل ده ب 30. كل ده ب 30. ده ما بيغيرش لون ها. ده ب 25 مش ب 30 ها. اي واحد هنا ب 25. دبلة اي مقاس ب 25. احدث موديلات نزلت السوق يا صاحبي، حاجات براندات كلها. 25 جنيه اي دبلة. الخاتم ده ب 18 جنيه. اي واحد فيه ب 18 جنيه، ما بيغيرش لون برضه ب 18 جنيه. الخاتم ده ب 20 جنيه. اي واحد ب 20. كل المقاسات ب 20. الخاتم ده ب 20 جنيه. كل ده ب 20. لو هتاخد اكتر من قطعه برضه ب 20. العرض ده مش قطعه واحده، العرض ده اوبن. الدبله دي ب 45 جنيه تنجستين اوريجينال، بتغيرش لون. وفي منها خواتم تنجستين. الخاتم ده ب 30 جنيه. ايه الموديلات دي يا عم؟